الشيطان الرجيم. ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الله ما شاء الله. إن المتقين في جنات ونهر. الله ما شاء الله. في مقعد صدق عند مليك مقتدر. ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن. ما شاء الله. خلق الإنسان علمه البيان. ما شاء الله ما شاء الله. الله في مقعد صدق عند مليك مقتدر. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن. ما شاء الله ما شاء الله. اللهم زد فضل. ما شاء الله. بارك الله. خلق الإنسان علمه البيان. سبحان الله. الشمس والقمر بحسبان. والنجم والشجر يسجدان. والسماء رفعها ووضع الميزان. ما شاء الله ما شاء الله. اللهم زد فضل. ألا تطغوا في الميزان. صدق الله العظيم. ما شاء الله.